ومرحبا يا احلى متابعين. مثل ما تلاحظون، معرض علي البدر اليوم ما شاء الله منزل بضاعة كلش حلوة وجديدة، وعنده كافة الامور المنزلية مثل ما تلاحظون، اماعين، اوتي، مضخمات، عنده انواع واشكال، شاشات، زوالي، قعدات، فراشات. ما شاء الله منزل بضاعة كلش حلوة ومرتبة. وهاي عنده هم بالات ان شاء الله يفتحن. ابو حسين راح تفتحن؟ هم راح يفتحن. هاي السوالف مال ماعين، صواني مثل ما تلاحظون، واشياء كهربائية واشياء خير من الله. الموقع مالتك ابو حسين؟ مزاد شارع المنسية. مزاد شارع المنسية، كلش بالبداية. وين الحديد ما حديد تجون تلقونه هنا. تحياتي للجميع، خليكم والفيديو.